إذا غادي نشوفو كيفية تحديد طو ثابتة الزمن. كيفية تحديد طو ثابتة الزمن graphiquement أو مبيانيا. إذا détermination de taux graphiquement. Détermination de taux graphiquement. Voilà le graphe. توتر IC بدلالة الزمن IC 0. قلنا عند T، إذا l'équation اللي عندنا IC دو T هي E1 moins exponentielle de moins T sur taux. Si T égale 0, E 1 moins 1 égale 0. إذن UC de T égale 0 غادي تعطينا 0. عفوا 0. فوالا غيعطينا 0. Si T tend vers plus l'infini، غادي تلاحظوا بأن limite de E moins T sur taux quand T tend vers plus l'infini غادي تكون كتساوي 0، c'est-à-dire 1 على exponentielle de T sur taux. إذا 1 على l'infini غادي يعطينا 0. إذا هذا المقدار غادي يمشي. إذا limite ديال UC de T quand T tend vers l'infini غادي تكون كتساوي E. إذا غادي يكون عندنا واحد لاسامبتوت هنايا. إذا لاسامبتوت، إذا غادي يكون هنا E. l'équation de l'asymptote c'est E، c'est-à-dire غادي تطلع. إذا قلنا le condensateur se charge. Voilà. Voilà. إذا quand le condensateur se charge يعني غادي تمشي التوتر ديالو حتى كتكون كتساوي القوة الكهرومحركة ديال المولد. إذا غادي تلاحظوا هنا بأن عندنا نظامين. هذا كنقولوا ليه نظام انتقالي. إذا من هنا حتى لهنا، ومن هنا يعني هنا أزيد إلى ما لا نهاية. كنقولوا نظام دائم. النظام الدائم. إذا النظام انتقالي نظام دائم، c'est-à-dire le régime transitoire le régime permanent. إذا غنشوفوا الآن كيفية تحديد الطو. إذا عندنا جوج ديال دو ميثود. si T égale taux غنشوفوا UC T égale taux غادي يعطينا E 1 moins taux sur taux égale ناقص 1، c'est-à-dire E égale E ناقص 1 sur E. E à la puissance moins 1 c'est 1 sur E، c'est-à-dire E ناقص 1. إذا E égale 2,7. إذا غادي دير هاد العملية غادي يخرج لك 0,63 E. إذا si UC T égale taux غادي يعطينا 0,63 E، c'est-à-dire 63%. يعني بحال إلا قلتي 63% ديال E. يعني أن المكثف إلا كانت تي كتساوي
ثابتة الزمن راه كيتشارجا فيه 63%. إذا غادي نشوفو هاد 0.63 فين كاينة، إذا ها 50% غتكون تقريبا هنا 0.5، هنا غتكون 0.6 تقريبا هنا مثلا. إذا غادي تكون 0.63 E. غنديرو ليها لا بروجيكسيون، غنديرو ليها لا بروجيكسيون سور لو غراف. فوالا. إذا هذه هي الطو. إذا كنقلبو على هاد القيمة، كنحطوها في لو غراف، وكندير لها لإسقاط على المنحنى، ثم لإسقاط على محور الزمن. وهاد القيمة هذه هي الطو. إذا هذه اون ديتيرميني الطو غرافيكمون، يعني بطريقة مبيانية. إذا الطريقة الثانية كاين طريقة ديال لا طونجونت، طريقة ديال لا طونجونت. إذا ملي كنديرو لا طونجونت اون زيرو، ستادير لا طونجونت à t égale 0. C'est-à-dire ici. On trace la tangente. Alors, محاذية للمنحنى. فوالا. إذا هذه هي لا طونجونت. إذا هاد النقطة هذه هي نقطة الالتقاء ما بين لا سامبتوت المقارب E مع المماس عند t تساوي 0 للمنحنى. إذا غناخدو هاد النقطة ديال الالتقاء وكنديرو ليها الإسقاط. إذا غادي تلاحظوا بأنها كتساوي الطو. فوالا. إذا هاد النقطة ديال الالتقاء ديال المماس مع المقارب. إذا منين جا لينا هادي غادي تلاحظوا مثلا إلا درنا مثلا لابونت ديال هاد لا طونجونت، غادي تلاحظوا بأن جات لينا من دي دو سي سور دي دو تي. إذا إلا درتي لهاد ماشي هذا، إلا درتي لهاد ليكواسيون، إلا درتي ليه الاشتقاق، غادي يخرج لك E على الطو. إذا التي إيكال 0. إذا هذا اش كتعني؟ كتعني E ناقص 0 على طو ناقص 0. إذا هذه يعني مثلا هاد المسافة طو موان 0 على E، هاد النقطة E نقص منه 0، يعني سي لا بونت à t égale 0 وعلى الطو. فوالا طريقة يعني اللي كنستعملو باش نحددو الطو بطريقة مبيانية. بون غادي نشوفو تعبير شدة التيار الكهربائي المار في ذرة إغسي. Le courant électrique qui traverse le dipôle RC. إذن on
on a ici égale E1 moins exponentielle de t sur tau. On sait que I égale C déduit ici sur dt. I égale C d sur dt dièle E moins t sur tau. E c'est une constante, sa dérivée est nulle, donc C multiplié par E moins, avec ce moins, c'est plus 1 sur tau, exponentielle moins t sur tau. Voilà, c'est E sur tau, E moins t sur tau. CE 1 sur tau multiplié par exponentielle de t sur tau. Ça, c'est I du t. Et donc, on a I du t égale CE sur tau exponentielle de moins t sur tau. Donc, on a tau égale RC. Donc, I du t égale CE sur RC égale ET sur tau. On simplifie par tau, on a E sur R exponentielle de moins t sur tau. Donc, I du t, le courant qui traverse le dipôle RC est sous la forme ET sur moins t sur tau, exponentielle de moins t sur tau. Donc, on va tracer la courbe de courant. On a t, ici I du t. Quand t égale à 0, l'expression I du t égale E sur R. Donc, si t tend vers plus l'infini, on trouve que E de t tend vers 0, car l'exponentielle de moins t sur tau est égal à 1 sur 1 sur E t sur tau, c'est-à-dire واحد على l'infini tend vers 0. Voilà. Donc, la courbe va tendre vers 0. Voilà, comme ça. Voilà. C'est le graphique de I
شدة التيار الكهربائي المار في ذرة RC أو ثنائي قطب RC. Voilà, il est égal à 0 quand t tend vers l'infini. Voilà, si vous voulez déterminer par exemple taux graphiquement, on va déterminer taux graphiquement. On met I de t égale taux. Il est égal à E sur R exponentielle de moins 1. Il est égal à 1 sur E. 1 sur E égale 0,37 0,37 E sur R. Est égal إذن on pose I0 égale E sur R. On écrit I de t égale I0 E moins t sur taux. Voilà l'expression de I. Voilà, si on veut déterminer taux, si I de t égale à taux, E sur R au moins 1, 0,37 E sur R, c'est-à-dire I0 50%, presque ici, on fait la projection de 0,37 et 0. Voilà, voilà tout. Voilà. إذا غادي نشوفو تفريغ مكثف. إذا on va voir تفريغ مكثف. La décharge d'un condensateur. La décharge d'un condensateur, c'est-à-dire تفريغ مكثف. تفريغ مكثف. إذا ذرة التفريغ، إذا كنقولوا il y a des charges dans une résistance R. لدينا المكثف سعته C. لدينا مثلا في الشارج كانت عندنا واحد القوة الكهرومحركة E، يعني عندنا المولد. دابا غيوقع عندنا لا ديشارج ديال هذا المكثف، بحال الا قلتي هذا المكثف اللي غادي يلعب الدور ديال هذا المولد هذا. اذا غادي نحيدوه، يعني غادي يكون عندنا واحد السيركوي اللي فيه غير ار سي، فيه غير ار و سي، يعني لو ديبول ار سي. اذا لنفرض عندنا تيار كيجي هنايا، اي كيجي هنا، اذا غيكون عندنا هنا يو سي باستعمال اصطلاح مستقبل، ثم هنا اصطلاح مستقبل غنديرو اي ار. اذا نطبق قانون إضافية التوترات، c'est-à-dire la loi d'addition des tensions. إذا غنديرو واحد لاماي، المنحى ديالها مثلا غنختارو
موجب في هذا المنحى هذا. إذا غادي نكتبو U C بلس U R إيكال زيرو، لأن ما عندناش المولي. إذا غنكتبو U R كتساوي R C دو U C سور دي تي، وغادي نعوضوها في المعادلة. إذا غادي نلقاو R C دو U C سور دو تي بلس U C إيكال زيرو. غنقسمو كلشي على U C، غادي نلقاو U C sur R C égale 0. Voilà l'équation différentielle de la décharge d'un condensateur. إذا الحل ديال هاد المعادلة، la solution de cette équation s'écrit sous la forme UC de T égale A plus B exponentielle de moins alpha T. كما قلنا سابقا A و B و ألفا ثوابت يجب تحديدها. C'est des constantes à déterminer. des constantes ثوابت يجب تحديدها. إذا بما أن هذا ليكواسيون ديفيرونسيال، إذا غادي نعوضوه في الحل ديال المعادلة. إذا غادي ناخذ هذا الحل ونعوضوه في المعادلة التفاضلية. إذا غادي نحسبوا دي دو اس سي سور دي دو تي، غادي تعطينا ناقص ألفا بي او موان ألفا تي، وغادي نعوضوها في المعادلة. إذا غادي تعطينا موان ألفا بي إكسبونسيال موان ألفا تي بلس A plus B E moins alpha T sur RC égale 0. إذا غنكتبو موان ألفا تي بلس A على RC بلس B على RC E moins alpha T égale 0. إذا غادي تلاحظوا أن هذا وهذا غنديروه اون فاكتور، وغادي نكتبو موان ألفا بلس واحد على إغ سي مضروب في بي او موان ألفا تي بلس أ على إغ سي إيكال زيرو. إذا عندنا موان ألفا بلس 5 سور إغ سي بي او موان ألفا تي بلس أ على إغ سي إيكال زيرو. إذا هنا خص يكون فيه او موان ألفا تي مثلا، ولكن زيرو مضروب في هذا، يعني هذا ما كاينش. إذا او موان ألفا تي إي ديفيرون دو زيرو، ما عمرو كيكون إيكالا زيرو، هذا ما عمرو كيكون إيكالا زيرو. إذا اللي غيكون إيكالا زيرو هي هاد الجوج هادو، أ إيكال زيرو و موان ألفا بلس 1 سور إغ سي إيكال زيرو. إذا هذا غادي يعطينا بأن ألفا إيكال واحد على إغ سي اللي كيساوي واحد على الطو، مع الطو إيكال إغ سي. إذا نكتبو المعادلة ديالنا، السوليسيون ديالنا اس دو تي أ إيكال زيرو. إذا غيبقى لينا بي او موان تي سور طو. إذا هاد بي غنشوفو شروط البديهية باش نحددوها.
إذا عندنا أتي إيكال زيرو في اللحظة تي تساوي صفر، هاد إي سي غادي يكون كيساوي أو، لأن قلنا بأن المكثف تشارجا عمر عاد ولا كيتخوى. إذا غادي نكتبو بي أو على بويسونس زيرو إت إيكال أو، كي إت إيكال يعني هذا كيعطينا واحد، إذا بي إيكال أ أو، وبالتالي نكتب إس دو تي إيكال أو exponentielle de moins t sur RC avec taux égal RC. إذا كنكتبو E exponentielle moins t sur taux. فوالا هذه هي المعادلة. هذا هو الحل ديال المعادلة ديالنا. إذا وبالتالي عندنا IC de t égale E exponentielle moins t sur taux avec taux égale RC. إذا هاد المعادلة هادي إذا غادي نحاولو هاد السوليسيون غادي نحاولو نرسموه، مثلا نرسموه في الجراف. إذا غنديرو الجراف ديالنا. إذا عندنا هنا تي، عندنا إس دو تي أثناء تفريغ المكثف. إذا أو ديال زيرو هي واحد، يعني إيكال أو. إذا إلا عوضنا تي بزيرو غتعطينا أو. إذا هادي راه سي تي طون فير لانفيني، راه هادي كتولي زيرو، معنى غادي تكون هادي كتنقص، يعني غادي يكون عندنا بحال هكا. فوالا إذا غادي تنزل من أو وغادي طون فيغ زيرو. فوالا إذا إلا بغينا نحددو مثلا طو غرافيكمون كنديرو إما كناخدو إس دو تي إيكال طو، غادي نلقاو أو إكسبونونسيال دو موان زان كي تيغال 0.37 أو. إذا هنا عندنا 50% تقريبا، هنا غتكون 0.37 أو. كنديرو ليها الإسقاط على لا كورب وغتعطينا هذه هي الطو. ولا غنديرو لا ميثود ديال لي ديال المماس. فوالا إذا ديال المماس فوالا فوالا إذا قلنا هنا لي سقاط غادي يعطينا هو هذا. إذا المماس إذا خصنا نحاولو نجيبو هاد المماس في الطو. يعني غادي تلاحظو هنا غادي تكون هي هادي. إذا هادي هي النقطة باش كيقطع المماس المحور ديال الزمان مع المماس. إذا هذا المماس تي إيكال زيرو. فوالا إذا هذه هي طو. إذا غادي نشوفو في هذه الحالة التعبير ديال إي دو تي.
I de t est égal d du UC sur d du t, qui est égal C d ديال dt ديال E exponentielle moins t sur τ. إذا هاد سي او غادي يخرج. الاشتقاق ديال هادي غتعطينا ناقص واحد على طو اكسبونونسيال موان تي سور طو. إذا غادي تلاحظوا سي او ناقص على طو اكسبونونسيال موان تي سور طو. إذا عندنا موان سي او على ار سي E moins T sur طو. إذا كنختزلو بهادي كيخرج لنا ناقص E sur R exponentielle moins T sur طو. إذا هذا هو l'expression ديال T. l'expression ديال I du T. l'expression ديال إذا I de t est égal moins E sur R, E moins T sur طو. إذا غنحاولو نتراسيو المنحنى ديال I de t. إذا غادي تلاحظوا بأن عندنا هنا I de t، هنا كاين زيرو، هنا غادي يكون ناقص E على R. إذا إلا لاحظتو هاد ليكسبرسيون ديال تي هي ناقص أو سور إر أو موان تي سور طو. إذا إلا كانت تي تساوي صفر راه غادي يكون عندنا إي تساوي أو على إر، هي هادي. وإلا كانت تي طون فير موان لانفيني بلوس لانفيني، يعني تي طون فير بلوس لانفيني، هادي غادي تولي زيرو، يعني غتولي زيرو. إذا إي دو تي طون فير زيرو. إذا غادي يكون عندك المنحنى داير بحال هكا، فوالا غادي يكون جاي من هنا ومشى فيغ تي. فوالا ليكسبرسيون ديال l'accord ديال I du T. Voilà. إذا غنشوفو الطاقة المخزونة في المكثف. إذا l'énergie emmagasinée dans un condensateur. طاقة المخزونة في المكثف. إذا عندنا عرفنا سابقا بأن la puissance électrique P égale طاقة على المدة الزمنية. إذا كنهضروا هنا على شي حاجة صغيرة، إذا بصفة عامة كنكتبوا P إيكال دي ديال طاقة على دي دو تي. إذا كنعرفوا بأن لا بويسونس يعني القدرة الكهربائية كتساوي R في I، عفوا R I au carré ولا I في I في I. إذا كنهضروا على الكوندونساتور غنديرو I C مضروبة في I، وكنعرفوا بأن I إيكال I C، هي كنعرفوا بأن I إيكال C 2 du UC sur 2 du T. إذا
عندنا بي إيكال سي، غنخرجوها وغنديرو U C 2 du UC sur 2 du T. إذا كتساوي مثلا 1/2 دي على دي تي ديال UC أو كاري. إذا إلا درنا الاشتقاق ديال UC أو كاري غادي يعطينا 2 UC 2 du UC sur دي تي. 2 غيتختزل هاد 2. إذا هنا كاين، إذا قلنا هنا، إذا غنديرو هنا 1 سي، هاد السي هذا. إذا غادي يكون عندنا بحال إلا درنا دي سو تي ديال 1/2 غندخلو سي أو سي أو كاري. إذا هذه هي الطاقة الكهربائية. إذا كيعطينا بأن بحال إلا درنا دي دو تي ديال أو سي، وبالتالي أو سي إيكال 1/2 سي أو سي كاري. إذا هذه هي الطاقة المخزونة في المكثف أثناء شحنه. إذا ملي كيتشحن غيكون فيه هاد القدر ديال الطاقة الكهربائية. إذا ملي غير كيبدا مثلا غادي نلقاو بأن هاد أو سي، يعني ملي كيعمر مثلا عند شحنه هاد أو سي غادي يكون يساوي أو. إذا 1/2 سي أو كاري. إذا هادي بحال إلا عمر وصل أو سي الماكس. إذا شكرا على انتباهكم، وأتمنى لكم حظ سعيد في امتحانات الإشهادية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.